السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله بصحة جيدة وباحوال طيبة. اليوم رجعت معكم بفيديو جديد غنتحدثوا فيه على الوفاة ديال امي السعديه، الله يرحمها والله يغفر ليها والله يرزق ذويها الصبر ان شاء الله. وغنشوفوا التصريح اللي خرجت به نرجس بخصوص الوفاة ديال امي السعديه. نرجس كتقول هادشي حشومه، هادشي بينا الواحد الطريق اللي خايبة بزاف، غير الله يستر وصافي. كيف كتشوفوا تم النشر ديال الوفاة ديال امي السعديه على المباشر، يعني على السوشيال ميديا، وهذا الشيء صراحة شوية كيضر في الخاطر. المهم خوتي خواتاتي، كنطلبوا الرحمة والمغفرة لامي السعديه، والله يرزقها تكون ان شاء الله من اهل الجنة، والله يرزق ذويها الصبر. المهم خليوا لي التعاليق ديالكم بخصوص هذا الفيديو اللي انتشر ديال امي السعديه، الوفاة ديال امي السعديه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لي لايك وتعاليق زوينة، وشكرا لكم.